ما درت فيها والو et tout ça. L'essentiel روحت، وتحية الجزائر وتحية الشعب القطري وعلى التنظيم بكأس العالم. والجزائر ستبقى هنا في القلب، والكاميرون هزي coupe تاعك انتيا et tout ça. Bye bye، تحية الجزائر. وهم تفري الكاميرون رسميا تروح، tout ça هز coupe تاعك ومشي تروح. الكاميرون رغم فوزها على البرازيل بصح ما درت والو. تخيلوا انه اللي خسركم وروح هو لاعب سويسري واصله من الكاميرون، ربي خلقه فما وباه تخلص tout ça. البيت اللي ماركاه روح. سويسرا تأهلت، البرازيل تأهلت، صربيا والكاميرون bye bye. خاصة انتم الكاميرون، الشعب الجزائري كله فرحان، الشعب الجزائري فرحان. وش قال؟ والحمد لله وخلص ربي، وربي كاين et tout ça. تخيلوا يا جماعة البارح ربحوا على البرازيل بصح ما تأهلوش، ربحوا على الصامبا بصح ما تأهلوش. الأسود راه مش عارف شعب نقولوا لهم يا كاميرون يا et tout ça. الحمد لله ربي خلص. جماعة مش راح نقول لكم، l'essentiel الكاميرون روحت من الاخر. شوفوا شاهدوا شا يقول et tout ça ونرجع.